شيرين، انت ما كاين هاد البساله هادي، اش بحال بصرتي شويه؟ لا، اش هاد القباحه والوقاحه؟ مش عارفه راسك فين ولا ما عارفاش؟ راه مهرجان موازين اختي، راه الدورة 20، ها راه مهرجان عالمي. شكون وشكون اللي كيجي ليه؟ حقا ما حقا خلات عباد الله كيستناو. واولا جاي لي ضرب هذاك نص مترو ديال داك الثوب بحال جاي تنقي عندنا الدجاج، وقالت لك ما ندربش مع الفرقة الموسيقية وما نفقش بكري. زيد اختي، لا وما نطلعش، تحطوا لي فلوسي طانان كاش. بيع عليهم جوج خناشيت السيمه ولا شوية د البغلي. هادي راه contrat. انت يا استاذ راك فنانة زعما soi-disant، راك دايرة عقد لانك ما غتخلصي حتى كتهبطي من la scène وكتاخدي شيك. كيفاش غيخلصوك كاش؟ شنو فاش يجيبوها لك؟ ميكا كحلة؟ t'es sûre من هذا الشيء اللي درتي يا حبيبه؟ لا والواعره، والواعره طالعه السيدة كتغني playback وتعطي بظهرها للجمهور والناس واقفين كيتسناوها بالساعات. شنو قلة الادب وقلة الاحترام؟ لا عندك اختي شي مرض نفسي، سير الله يشافيك، ولكن سيري تداواي ailleurs ماشي هنايا. تحكيش حبيبتي على المغاربه، راه دماغ، راه عقل. دابا كون طرات شي مثلا في الخليج غديري بحال هكا؟ je crois pas. بتمنى تزول بحال هاد الاشكال هادو من عندنا، من المهرجانات ديالنا. تحية للمنتوج الوطني. شوفوا البارح الحفلة ديال طوطو كي دازت، سوبر ستار. تحية لك السالكوت. يلا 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 رجعي طريقة الفسيخ. بتمنى تزول، زولي شلو بلا والي.